السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم قلت خل اصور لكم تفريزات للمدرسة للضيم. هنا جبت عجينه من الفرن، طبعا للسهوله وللسرعه، وقطعتها وخليتها بهذا الشكل المتساوي وخليتها ترتاح. بعدين جبت حشوة اللحمة بعجين، انا ما صورتها لان هي موجودة عندي بالفيديوهات سابقا، فقلت على مود السرعة والفيديو ما يصير طويل وممل. هنا راح اخليها شوية ترتاح، بعدين ادخلها للفرن فقط من جوا، وبعدين اصعدها فوق. وهنا سويت نوع ثاني من الفطائر اللي هي قطع مرتديلا وجبن وزيتون وفلفل وطماطم، هم كلش طيبة وهم تغيير. هنا هم تشوونها من جوا بعدين من فوق، وشوية تخلوها تبرد، بعدين عادي تخلوها بالمجمدة، تخلوها بالفريز وبراحتكم. هنا استوى عندي اللحمة بعجين، وهنا أنا قلت خل نجرب. أنا طبعا مسوية بورق وياها بورق جبن، ما صورته، إن شاء الله في اليوم أصور لكم إياه كلش طيب. بلشت أذوق بلشنا شنو، طبعا هي إذا بقت يوم بالفريز كلش زين، راح نظل كل شوية مطلعين اثنين اثنين على أساس هي للمدرسة. لا تنسوا تشتركون بقناتي، وألف عافية.